غزالاتي، كنتمنى ان شاء الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير. كيف كتشوفوا معايا، بما انني كن partager معكم كل شيء، اي صغيرة وكبيره في la chaîne ديالي، قلت علاش لا اللي ن partager ش معكم هاد الدار ان شاء الله اللي غتكون داري، وتشوفوا معايا نتوما وتعطوني الراي ديالكم واش نزعم ناخذها ولا نصبر شوية ولا نمشي نقلب شي projet. الا كتعرفوا نتوما شي projet زوين ولا شي حاجة وريوه ليا. المهم على العموم واحد 90% وهذه هي الدار ان شاء الله اللي غناخذ. هانتوما كيف كتشوفوا معايا الدخلة ديال الباب، كاينه الطواليت، هاد الطواليت راه داخله في بيت النعاس كيف كتشوفوا، يعني قريبه بزاف لبيت النعاس. وهذا هو بيت النعاس البنات كيف كتشوفوا. هذاك ال papier اللي في الحيط راه عاطي واحد ال volume للبيت، كيبان البيت كبير. وكيف كتشوفوا معايا الماريو حتى هوايا مصوب بواحد الشكل زوين ديال الحائط. هانتوما شوفوا معايا الشكل كيعطي واحد l'espace زوين، و même temps باش تفيقوا الصباح تشوفوا هاد ال vue بحال هكا كيعطيكم واحد الاريحيه. يعني فاش كنشوفوا الورود ولا كنشوفوا شي حاجة فيها الورد automatiquement كيعجبنا الحال. donc كيف كتشوفوا معايا البيت كيبان مبهج وزوين، شفتوا حتى الاضاءة فيه زوينة. normalement هاد الدار كانت مسكونة، ماشي دار جديدة، كانوا الناس déjà ساكنين فيها، وهادو اللي غادي يبيعوها يعني غيخرجوا منها كيف شفتوا معايا. هنايا هذا المريح، au même temps كاينه هاد الجليسه بحال هكا، نقدر ندير فيها شي جليسه شي بحال هكاك L ولا salle à manger بحال هكا، كتجي en face مع الباب حتى هي نقدر نستافد منها. وهاد البيت المشمش بالنسبة للناس الدار هادي راه جات شوكه زوينة كلها مشمشه. الدار خاصها غير شوية تعاود في الصباغه وصافي كيف شفتوا معايا. mais البيبان والشراجم وداكشي راه باقي كلشي فيها زوين، donc تقريبا خاصها غير شي صباغه بحال هكاك. وحتى الموقع البنات راه موقع زوين بزاف كيف كتشوفوا معايا. هذه طواليت وحمام، من بعد ان شاء الله الا خديتها غن séparer الحمام على الطواليت كيف كتشوفوا معايا، وديك الساعة غنوريكم كيفاش صوبتها. وهذا البيت اللي غندخلوا ليه كانوا الناس اللي ساكنين قبل مني دايرينو في الدراري الصغار، حتى هو فيه ماريو كيف شفتوا معايا. صراحة ال finition زوينة، الزليج باقي نقي، كلشي باقي نقي. donc تقريبا كيف قلت لكم هذه هي اللي نقدروا ناخذوا. وبالنسبة للبنات اللي عجبتهم ولا عجبتهم الدار ولا بغاو يعرفوا فين كاينه ولا شي حاجة، انا نخليكم كلشي في صندوق الوصف. mais كاينين des appartements اخرين خاويين يعني للبيع ولا للكرا ولا سميتو، كاينين مازال حدايا. هانتوما كيف كتشوفوا هذا البيت هما كانوا دايرين للدراري، انا ان شاء الله نديرو للدراري. وهنايا ملاصقه مع الكوزينة كيف كتشوفوا، الكوزينة كبيرة، شفتوا الكوزينة زوينة مصوبه équipée، فيها هاد les tiroirs و même temps فيه ال potager بال tiroirs ديالو، خلى فيه هاد الفران وهاد الفورنو كيف كتشوفوا معايا. و même temps فيها واحد البالكو صغيور. انا قلت ن partager معكم البنات هاد la vidéo باش نتوما تنصحوني واش يعني واش نزعم ناخذها. المهم انا قلت لكم 90% ان شاء الله غناخذها، ولكن des projets اخرين اللي تقدروا توريهم ليا. هانتوما شوفوا حتى الحي راه حي نقي وزوين كيف قلت لكم، اللي بغى ياخذ بحالها راه كاينين بزاف حدايا باقيين ما مسكونيش. هادو بالنسبة للناس فيهم les étages، يعني كل دار فيها 4 ديال les étages، يعني كل واحد في étage، يعني زوينة بزاف ما فيهاش المشاكل. وحتى الناس هنايا ظريفين صراحة الله المعاملة وداكشي. المهم هادشي اللي شفت، حيت قال لك تقلب على الجار قبل من الدار. donc كيف شفتوا معايا انا نخليكم تكملوا معايا الدار، واللي عنده شي تساؤل ولا شي حاجة بغى يعرفها يقولها ليا. المهم بالنسبة لل métrage البنات راه فيها تقريبا شي 80 متر. وحتى بالنسبة نخلي نبقى معكم تنوريكم الصالون، حيت الصالون حتى هويا عاد نخليكم تكملوها. هانتوما شوفوا معايا، ندخلوا دابا للصالون. الصالون كيف كتدخلي مع الباب كاين الصالون، الصالون حتى هو مصوب باقي، يعني الحيوطه باقي نقيين، كلشي باقي فيه مزيان. donc نجيو ندخلو هاد الصالون، يعني من غير الا درت فيه شي اضافات قلال، ولكن je pense que من بعد ان شاء الله عاد ن modifier فيها الا تفاهم معنا في الثمن. بالنسبة للثمن ديالها البنات الا كنتو غتسولوني على الثمن وداكشي، طالب فيها 70 مليون، ومع يعني يعني فيها négociation، يعني يقدر مازال يحيدنا شي حاجه. هذا البالكو اللي خارج من الكوزينه، كتدخل من الكوزينة وكتخرج، وكاين تما هذاك البالكو كيف كتشوفوا معايا. هذا المريح اللي وريتكم. وهنايا بيت النعاس، كيف كتدخلوا من الباب كتلقاو البيت النعاس وال toilette، au même temps كتلقاو سميتو. شوفوا هنايا الفوق ال finition كيفاش دايره، هذا بالكبس وفيه les LED. صراحة زوينة البنات. وكيف قلت لكم، اللي كتعرف شي produit ولا كتعرف des appartements اللي زوينين، ماشي في الاقتصادي، mais يكونوا هكا في الاجتماعي ولا كيكونوا A3 ولا A4، تكتبها لي في les commentaires نشوفوا. بالنسبة كيف قلت لكم، الطواليطات والحمام راه فيها جوج، واحد هذا غنخليه خاص غير يعني هذا تقريبا قريب للضياف، يعني ما بين بيت النعاس والضياف حتى هو مزيان، والاخر الدراري الصغار وداكشي، يعني عنده بزاف ديال الاستعمالات كيف كتشوفوا معايا. donc رجعت كنشوف les tiroirs، la finition ديالهم كلهم باقيين جداد، باقيين نقي، بحال تقول ما كانتش مسكونة هاد الدار، من غير قلت لكم بقى خصها شي حاجة ديال الصباغه. donc البنات نخليكم تكملوا la vidéo، غتشوفوا حتى الدروج la finition ديالهم وكلشي. donc البنات كيف قلت لكم، خليو لي les commentaires الا عجبتكم الدار، شجعوني قولوا لي خودي خودي، ما عجباتكمش اقترحوا عليا نتوما يعني شي ديور باني يتباعوا ولا شي حاجة نمشي نشوف فيهم. هذه المنطقة اللي كاينه فيها، المنطقة ديال عين الشق. المهم عين الشق سيدي معروف بالنسبة للناس اللي هو يعرفوا ال quartier، واللي كيعرف شي projet بحال هكاك نواحي بوسكوره، عين الشق، سميتها حي شريفه بحال هكا، يعني يكتبها ليا في ال commentaire باش نمشي نشوفهم ان شاء الله. ولكن je pense que هذه عجبتني، علاش؟ حيت كيف قلت لكم راه مشمشه وفروجيه وزوينه، انا مازال كنعاود ندورها، ما سخيتش بها. الله يستر لكم البنات، اللي بغات هي شي دار ولا عندها شي امنية الله يحققها لها في هاد العواشر ان شاء الله. وكنطلب منكم الدعاء يسر لي الله فيها، الا كانت مكتبه ليا، ما كانش مكتبه ليا الله يجيب ليا ما احسن منها. انتم البنات كملوا la vidéo.